السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم معايا في هذا الفيديو. ان شاء الله اليوم بغيت نقول بزاف المشتركين اللي كيتابعوني كيرسلوا لي لي كومونتير كيقولوا بان الطيور ديالهم كتموت ليهم في هذه الفتره بزاف وبدون سابق انذار، كلشي كيموت ليهم الطيور موت الغفله. وجيت نقول لهم واحد النصائح خاصكم تتبعوها، وان شاء الله ما يبقاش عندكم مشكله ديال الموت. وهو كتعرفوا في هذه الفتره ديال الخريف كلشي تيخرف، الطيور كتعيا من كثره الانتاج العام كامل وهي كتنتج. كاينين اللي ما كاينش عندهم كيكونوا سمان. من الاحسن انكم في هذه الوقيته ما تعطيوهمش شي اكل من غير الزوان والماء ديالهم يوميا تبدلوا ليهم الماء. شرابه 3 ايام 4 ايام غسلوها وعقموها، يا اما بجافيل بيطادين، شوفوا داكشي اللي كتوفروا عليه. وبالنسبه للاكل تجنبوا النعناع، تجنبوا الخس، تجنبوا الخضر كامله، لانه يقدر يكون غير شي حاجه قليله تاع الدواء فهذاك الخضر او الفواكه كتقدر تاثر عليهم، حيت المناعه ديالهم طايحه، كثره الانتاج العام كامل هما كيولدوا. من الاحسن انكم تفاداو اي حاجه، كيف ما قلت لكم اي حاجه جديده عليهم ولا اي حاجه فيها الدواء من الخضر من اي حاجه. من الاحسن الزوان خاصكم تعرفوا تشريوه من بلاصه اللي شي محل كيبيع ديما، ما كتبقاش عنده السلعه، حيت ملي كتبقى عنده شي محل كتبقى عنده السلعه كيدير واحد الدواء باش ما يجيش الرمود الزوان كيدير ليه شي دواء، داك الدواء كيزيد ياثر على الطيور كيقتلهم. من الاحسن انا كنصحكم نصيحه كمربيه وكمنتجه للطيور، ما ديروش شي حاجه في هذا الفصل الخريف، ما ديروش شي حاجه اللي تقتل لكم وتاذي لكم الطيور ديالكم. من الاحسن عطاوهم الاكل اللي متعودين عليه العام كامل، وما فيها باس مره في الاسبوع تاخذوا شويه الحلبه ترقدوها في الماء ليله كامله، والغد ليه صفوا هذاك الماء ربما يكون فيه حتى هو شي دواء شي حاجه، وعطيوهم المنقوع ديال الحلبه. وحتى الزوانيه شفتوا بان الطيور ديالكم راسها خافيه تحت الجناح ولا كدير شي حركه ماشي هذيك كتحس بها بحال اللي عندها شي وجع، والطيور بس بكمه ما كنعرفوش اش عندها، ولكن كنحسوا بها الا كنا مولوعين وكنا كنبغيو الطيور كنحسوا بها. من الاحسن الا شفتوا الطيور ديالكم ماشي هما هذوك غسلوا الزوان، غسلوه ونشفوه في الشمس وعاد عطيوه للطيور ديالكم. نصيحه في هذا الفصل الخريف راه كتكون المناعه ديالهم طايحه بزاف، وتهلاو في الطيور ديالكم وعطيوهم يعطيوكم. وما فيها باس الا غسلتوا ليهم الماكله ديالهم نشرتوها تشمت واحد شويه عاد عطيتوها ليهم. الا شفتوهم ملوا من هذاك الماكله فكنصحكم انكم تغسلوا مزيان، شي الخس تغسلوه بحال هكا بيديكم ودوزوا عليه بيديكم بحال هكا، راه تكون في واحد الغبره لونها ازرق، ملي كنشلوها بحال هكا عادي راه ما كتحيدش. من الاحسن حكوا بحال هكا بيديكم وعطيوهم. حتى الديسير ما تعطيوش القشره ديال اي خضر ديال اي ما تعطيوهاش، عطيوه لداخل ويكون مغسول، لانه راه تكون فيه دواء صعيب عليهم. فهذه هي نصيحه اليوم، وشكرا لكم. وما تنساوش لايك وما تنسونيش من الاشتراكات ديالكم وبارطاجيو الفيديو باش تعم فائده على الجميع. واللي اول مره غيشوف القناه ديالي يدير لي ابوني ويفعل الجرس باش يلقى يوصلهم اي جديد ديالي. ومرحبا بكم. اللي عنده شي استفسار يرسلوا لي في لي كومونتير، انا غنجاوب على اي واحد. وشكرا لكم ومع السلامه.